طيب لو عاوزين كده نسمع من حضرتك بقى حاجة من الحاجات الجديدة يعني اللي تحب تهديها لجمهورنا. بمناسبة بقى كلام الفرح هبة ومها والأمل، عن الطاقة الإيجابية، الطاقة الإيجابية. افرح. افرح، جميل اسمه. أعظم إنجازاتك أن تفرح ذاتك. افرح وانجح رغم انكساراتك. حاول تصلب طولك وانت بتجري واكتب في سجل انتصاراتك: انا مش فاشل ولا متشائل، انا واحد عاقل، لو شفت مشاكل ما بمشكلهاش، بستهدى وبنصح روحي: راجع حساباتك واحلم وانت في اصعب اوقاتك، وارسم روحك جوه جروحك راية في عز انتكاساتك، اتراهن على نفسك وتأكد ان انهزاماتك هي اللي هتصنع بطولاتك. لو جالك واحد عايز احباطك قول له: من فضلك من فضلك نقطنا بسكاتك. اعدائك مش دائك، اعدائك خوفك وكسوفك وشجاعتك هي مصداتك. اخشوشن وتجنن واثبت للكون ان انت مذاكر ومعلم. اتحدى وطلع كراماتك، من حقك تفشل احيانا، من حقك تفشل احيانا، وتقوم تجري تدب تشب تهبت، عوض كل ما فاتك. افرح وانفض يأسك، واصل شطحاتك، اتغير غير كل غباواتك، امشي في سكة جديدة بكل طاقاتك، صاحب صاحبك واخلص لحبيبتك والعن ابو فيسبوكاتك. افرح وابعت تغريدة لصورتك، عبر عن اعجابك بشقاوتك، هرجلتك برجلتك عشوائياتك، انزل للواقع. الواقع مش دايما واقع للدرجة دي ولا فكر أحادي. طلق صفحة أوهامك واستعدل وضع منصاتك وتحرك في الناحية دي والناحية دي، تونس بإخواتك عماتك وخالاتك زملاتك، واعمل عزوة في دنيا صعيبة وترحم على الأيام الحلوة قبل ما تترحم على أمواتك. أجمل حاجة تشد عزيمتك إنك تعرف قيمتك. أجمل حاجة تشد عزيمتك إنك تعرف قيمتك. ساعة ما حبيبة قلبك تدعي لك في صلاة الفجرية روح ربنا يسعد أوقاتك. حاول تهدلها في سجدة سهو اعتذاراتك. صلي وسلي صيامك في الحضرة وطبطب على إيدها الطهرة وهي بترفي لك شرباتك. لو قضيت العمر توفي جمايل مش هيكفي خلاص الروح، ولا صرخة ساعة تشريفك في الدنيا، ولا أغنية جميلة تقول لك حلقاتك برجالاتك استرجل وبرم شنباتك. افرح بس استسلم فورا لما تشوف تهديد الست حماتك. افرح واعرف ان مقامك غالي وان الناس عايزينك تفلح. اتدردح واستفتح بسم الله وصحصح، بكرة عدوك حيجيلك بتكسح وبيطوح من ضرباتك. انت رئيس الجمهورية بتاعت احلامك، ما تخافش ورشح نفسك ومصيرك تنجح. افرح.